السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إليكم آخر أخبار المنتخب المغربي وتوقيت المباراتين الوديتين ضد موزمبيق وأوغندا استعدادا لإقصائية كأس إفريقيا والمقامة بالمغرب، والتعرف عن أنس صلاح الدين الظهير الأيسر الذي انضم مؤخرا إلى أسود الأطلس. تفاصيل بعد الفاصل. وقبل ذلك أرجو منكم الاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. مباشرة بعد إعلان وليد الركراكي في الندوة الصحفية التي عقدها الجمعة القائمة المستدعاة للمباراتين الوديتين أمام الموزمبيق وأوغندا، أكد بأن كل اللاعبين طموحين ويتمنوا الفوز بكأس إفريقيا والمقامة بالمغرب، وأكد بأن كل اللاعبين دايرين النية وباغين يلعبوا مع المغرب، وقال بأنه إذا اجتمعنا كلنا، يقصد الجمهور واللاعبين، ما غادي يكون إلا الخير. وأشاد وليد الركراكي مدرب المنتخب المغربي بالجماهير التي حضرت بالعاصمة القطرية الدوحة، والتي شجعت حتى آخر لحظة المنتخب المغربي لأقل من 17 سنة رغم الخسارة الثقيلة ب6 أهداف ل0 أمام البرتغال، حيث قال الركراكي: ملي كنشوف الدراري البارح خاسرين ب6-0 والجمهور مازال كيصفق، فهذا هو الجمهور اللي بغينا. ويليش كيقول هذا؟ وقد قرر مدرب المنتخب المغربي مواجهة نظيره الموزمبيقي يوم 14 نوفمبر الجاري على الساعة 9 بتوقيت المغرب، وسيلاقي أيضا المنتخب الأوغندي يوم 18 من نفس الشهر على أرضية ملعب الكبير بطنجة على الساعة 8 بتوقيت غرينتش و9 بتوقيت المغرب. وعن سؤاله عن مشاركة أشرف حكيمي، فقال بأن إصابته مؤسفة في توقيت صعب قبل الكان، وأضاف: أؤمن أنه إذا كان لاعبا أيا كان بإمكانه العودة وبشكل أسرع سيكون حاضرا في هذه المسابقة فهو حكيمي. كما أكد الطاقم الطبي أنه سيعمل جاهدا ليكون أشرف حكيمي جاهزا للمشاركة في كأس إفريقيا، مشيرا إلى صعوبة تعويض لاعب مثل الظهير الأيمن نادي باريس سان جيرمان. وسيبدأ اللاعب أنس صلاح الدين مرحلة جديدة في مسيرته الكروية مع المنتخب الوطني المغربي بعد سنوات من التألق في الدورية الأوروبية، حيث أعلن الناخب الوطني وليد الركراكي عن استدعائه لأول مرة للظهير الأيسر للانضمام إلى صفوف أسود الأطلس استعدادا للمواجهتين الوديتين ضد الموزمبيق وأوغندا. أنس لاعب أمستردام الهولندي ينحدر من أصول مغربية من إقليم تنغير، وعلى الرغم من نشأته في هولندا فقد حافظ اللاعب على ارتباط قوي بالمغرب، وهو ما دفعه لاختيار تمثيل المنتخب الوطني بعد موافقة الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا على تغيير جنسيته الرياضية بعد أن سبق له اللعب في الفئة العمرية الهولندية. وقد بدأ أنس مسيرته الكروية في أندية الهواة في أمستردام قبل أن يلتحق بأكاديمية الكومار، حيث أمضى 3 سنوات في التكوين، ثم انضم إلى نادي أياكس أمستردام سنة 2018. وقد وقع أنس عقدا احترافيا له مع الفريق، وشارك في عصبة أبطال أوروبا للشباب تحت إشراف المدرب جون هيتيغا، وقدم أداء مميزا قبل أن يخوض أول مباراة احترافية مع فريق شباب أياكس في يناير 2020 ضد شباب إندهوفن. في الأخير إخوتي الكرام، ما رأيكم في التشكيلة المقترحة من طرف وليد الركراكي؟ هل ستحقق نتيجة إيجابية أم لا؟ وفي الأخير نتمنى منكم الاشتراك في القناة والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد.